شلون باشا؟ اموري بعد قلبي شلون؟ شلونك؟ حبيبي شو اخبارك؟ بعد روح. بعد استريحوا. الله العافية حبيبي، شلونك؟ اخبارك؟ شكو ماكو؟ والله صافي. قلت لكم اليوم لاربيل ونسى وكذا. معود يا اربيل غيرنا راينا، ما نشوف لا جنب ما نشوف لا جنب كيش ما ما ادري اسمع ما نروح ما نروح. صدق والله؟ والله محمد مو هذا الاسبوع عرسه، شلون نروح يعني؟ غير نتونس ونغير جو. وين هو اكو احلى ونسه من اربيل بعد؟ هذا الاسبوع عرس محمد، بس فهمني شوي. يعني اذا رحنا وتونسنا بقينا يومين، محمد ايش وقت يلحق يعني يجهز نفسه؟ طلع عرس محمد مو احنا نروح نتونس، مو على اساس متفقين يعني محمد نونسه باربيل ونرجع قبل الزواج. لا ورا عرسه ما ندبر لنا كم يوم نقنعه وناخذه. اي نقنعه واحنا ناخذه. وهسه احنا هم نفتر بالنجف يعني هم اكو مناطق حلوة. والله نروح على الشط نروح على الشط نستانس. وذاك يوم تاخذون محمد؟ ذاك يوم اخذناه قمنا نضحك عليه ما يعرف يسبح. صدق محمد ما يعرف يغرق قوة طلعته. بالقوة طلعنا. قلت لكم اذا غرق محمد شو يسوي بينا المرة؟ معودين بعد ما نتزوج. شو السالفة؟ اخوه تعال قابلين نعوفه. لا ما نعوفه. لا مو شغله الشط تخوف شوي. لا لا ما تخوف، ما لك شغله. عمك والله تسباح تسباح. بس خلينا نشوف محمد اذا اجى نشوف شنو رايه، على اساس اليوم نربي له. لا لا ما يروح محمد، شلون وين يلحق يجهز نفسه وين هاي؟ اي احنا قلنا ما يلحق، وين اخوي يلحق؟ شوف محمد قلعه ما لك شغله. هلا خابره. اقول لك تعال احنا بالكوفي، ذول اظن اختلفوا الجماعة، يقولون ما نروح لاربيل ما اعرف شنو. تعال تعال يلا. وين الجناب؟ لك يا جناب اختلفوا الجماعة والله العظيم. دزلني مسج. شنو ليش؟ هلا حمود. حمود صبحكم الله بالخير. وين السيارة؟ هنا نروح حسام. احنا مو على اساس اليوم؟ يعني متفقين نروح ولا لا؟ جماعة يقولون شي لحقه بعد يرتب للعريس وما اعرف شنو، هذا الاسبوع العرس مالته. ايه ويقولون خل نروح للشياط نتونس هاي وكذا. معود غير نريد نروح لاربيل نتونس ونرجع. اقول لك هنا ونسه وهناك ونسه، وهذا الاسبوع عرسك، بعد وين تلحق تجهز نفسك؟ ما لك دخل علي ورا العرس، تاخذ لك كم يوم، انا ما لك. وين تريدون ترى انا؟ والله ما ادري غير يعني قابل نروح، قابل احنا غير احنا اربعة سوا دائما سوا. انا ما ابي ربو ما اعرف اسمع، مو تدري انت؟ هذا يقول انا سباح، هذا يقول انا سباح. والله العظيم ما اعرف اسبح. نطلعك ما يخالف. ولا قوي شطه. تغرق ما يخالف. من هسه مولفين بالغرق شو الانسان؟ لا ما تونس ايش فيك؟ اقول لك بس اذا غرق ماكو، كل احنا ترى مدبسين. يعني هسه لغت سالفة اربيل هاي هي؟ لا اي هسه الشط من نرجع نروح؟ لا نروح نسبح ما ما اروح ما اروح. خاف نروح نسبح. شغله اربيل مو حلوة لان قطعوا الواهس الجماعة. لو نروح اربعتنا لو ما نروح. نروح العرس عليه. هذا يقول ورا العرس عليه. عليه يعني مصروف عليك؟ كروه وكذا حتى انا. عليك؟ ما ان شاء الله. بس والله من قلب لاعب ما اخليه. يابا لا لا شغله قلبك لاعب لا شو يلعب؟ طوبة مثلا؟ والله ما ادري وين الشط خايف من عندك لان هواي اخي الشباب. يلا كافي سد الموضوع روح للشط. يعني تطلعني اذا غرقت؟ وانت شنو مو سباح انا؟ لا يغطك ونطلعك. اول البارحة مو عبرت الشط. صدق عبرت الشط على عمود. ايام ضوجه ودنيا حارة. يلا والله ما دام حارة نروح. يلا يلا يلا. عمودي يلا. على كيفك على كيفك. زين تعال هنا. يلا حسام. روح حسام. تعال هنا. تعال يلا حسام. يلا حسام. روح والله ينقطع. حسام جايك جايك. صعب. محمد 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 تعال جاي تعال. يلا. هاك هاك. شوي شوي خلينا نشوف. وين خلينا نروح للشمس. وين معود استولى سبحنا احنا. جايكم. هاي شلون طابة؟ اسماعيل والله. محمد محمد هاك هاك. محمد محمد لك محمد محمد، لك هذا مو صاحبكم غرق، لك امير، لك حسين. محمد السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك يا حسين؟ حبيبي حسومي والله. شلونك يا حسومي؟ ليش ضايج حسام؟ هذا امر الله، يعني هذا قضاء وقدر، يعني قدر ويريد يصير. كل هالوادي يعني احنا نحترض القدر. حسام قول يا الله، صبر نفسك، ما يخالف، تدري احنا اذا ضالين يمه كان كل احنا طبينا للسجن. يعني انا هم زين شردت، يعني انا لو ما شردت وضال يمه لا كان انا اول واحد طبيت السجن. يلا ما يخالف، يلا هو لا اول واحد يغرق ولا اخر واحد يغرق، كل هالوادي على هذا الطريق. حسين بس ما راح اصدق، يعني اهله ما يدرون، اهله ما يدرون بينا حسام وحسين وامير وياه، بس اهله خوش ناس وسكتوا وثاقين بينا. زين اول شيء الولد يعني ما باقي شيء كم يوم ويتزوج، المرة شوفوا حالها وين، انتم جايين هنا يلا وصبر نفسك، ما صار له 3 ايام المرة راحت هسه ترمضت باعتبار، لان هو بعد كم يوم يزفها المفروض. زين امه انكسر قلبها، اهله، ناسه، احنا اصدقاء كنا مجموعة واربعة وشحلاتنا، يلا نروح للشط، احنا رحنا يعني بس طلعت واسمع صياح والتشاردين، انا ما اعرف شلون، ما اتصور الموقف شلون هيك تسوون، انا ما يعني امر الله هذا وما اقدر احكي. الولد مات الله يرحمه، بس انتوا اصدقاء، انتوا تذكرون من كنا قاعدين بالكوفي وتشاقون واذا غرقت وطلعت، نسيتوا احنا سنين، احنا عمر تعوفه وتشرد يا بك اطب للسجن، لك اهله ثاقين بينا هسه الله وكيلك احنا كلنا بالسجن نكون. يعني هسه هاي السالفة ماكو اسولفها لولدي والولد ولدي حتى ما يكررون هذا الخطا مالتكم. والله لو ممكن ما اطلع ولا اشوف الشارع والله، لان انتم موتوه، انتم السبب. كيف تبكي؟ لا في تبكي ولا في، الولد راح بعد شبابه وانتهى الامر. لا يفيد بواكي بعد، ولا يفيد جقاير، ولا يفيد متاكل، ولا تشرب. تعرفون طلعون يشردون؟ لك ضمير ماكو. بس هاي انا ما دخلت عقلي. الشيء الوحيد اللي ما دخل عقلي اصدقائه روح بروح عافوه وشردوا، خلوه يموت. ايش بدي حسام؟ شنو ايش بيدك امير؟ امير عفتوه وطلعتوا امير، حتى ما حاولت تطلعوه لمن مات. ولد غربه اجوا وياه طلعوه لمن مات الولد. خفنا كنا خايفين. خفت على روحك من الموت وهو راح ضاق الموت، ضاق المر واتعس موت الغرق ضاقها، وهو يخاف يطب وخليته يطب، وهسه خفت على روحك انت وطلعت. تعرف الملامح حسام، تعرف. ما اقول بس مع الاسف والله، مع الاسف عليكم. الله يرحمه.